شج رأسه احتلم فأفتاه بعض الناس بوجوب الغسل اغتسل فمات. فقال صلى الله عليه وسلم قتلوه قتلهم الله، هلا سألوا إذا لم يعلموا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها المشاهدون الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأهلا ومرحبا بكم معنا في هذا اللقاء الذي يجمعنا بكم عبر مائدة من موائد الفقه والفتوى. ويلقاكم صاحب الفضيلة الشيخ الدكتور سعيد بويزري، الأستاذ المحاضر بكلية العلوم القانونية جامعة تيزي وزو، وأمين المجلس العلمي بذات الولاية. فمرحبا دكتور سعيد، أهلا وسهلا. مرحبا أخي محمد، صح الله يبارك. ونحيي السادة المشاهدين والمشاهدات مرة أخرى، ونسعد بالتواصل معهم على الأرقام الهاتفية التي ستظهر أدنى الشاشة. يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي يرويه الصحابي الجليل تميم ابن أوس الداري رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولرسوله ولكتابه ولأئمة المسلمين عامتهم وخاصتهم، أو كما جاء في حديث النبي صلى الله عليه وسلم. بذل النصح من الواجبات المتحتمات مشاهدينا الكرام، ولهذا النصح شروط وآداب يفصلها العلماء ويبينونها في كتبهم وفتاويهم. ونقف معكم هذه الوقفة في بيان هذا الموضوع. دكتور سعيد، بذل النصح. نعم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. معاشر المشاهدين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بذل النصح. قال النبي عليه الصلاة والسلام في الحديث الجامع: الدين النصيحة. الدين النصيحة إلى نهاية الحديث. نعم. فهذا الحديث الصحيح بهذه الصيغة الاستغراقية الشاملة، الدين النصيحة. وكان النبي عليه الصلاة والسلام يلخص الدين في النصيحة. ولكن هذه النصيحة هي واجبة على كل إنسان ناصح يدرك ما ينصح به. الدين النصيحة حقيقة، ولكن هذه النصيحة أولا لها أداب وشروط. من هذه الشروط والأداب: أولا لا بد للناصح قبل أن ينصح أن يدرك تمام الإدراك بأن ما ينصح به له أصل في الدين، في الكتاب أو في السنة. بمعنى آخر: لا ينصح وفق هواه ومشتهاه وما استساغه، يعني من وما استساغه. يعني بعض الناس يقدمون النصيحة كما يرونها، يعتقدون أن هذا الأمر صواب فينصحون، ويعتقدون بأن الحق في هذه الجهة فينصحون، ويعتقدون بأن فلانا أخطأ فينصحون، ولكن دون أن يسألوا أنفسهم هل ما ينصحون به له أصل وله جذر يعود إلى الوحي الطاهر كتابا وسنة أم لا. أعطي مثال: إذا كان مثلا واحد راه يتناول الدخان والشمة، ما نتكلمش على المحرمات القطعية، يعني اللي هي الخمور والأمور اللي فيها نصوص قاطعة، هذه تعرف بالقياس، يعرف حكمها بالقياس. فالله عز وجل حرم الخبائث وأحل الطيبات، وأن هذه مدمرة لصحة الإنسان يقينا، ثبت ذلك في الدراسات والأبحاث الطبية العلمية الدقيقة. ثم أن هذه يعني التدخين كذا يضر أيضا بالجيب، يضر بالميزانية، يضر بالمال، والمال كلية من كليات الخمس. ثم أن هذا التدخين يؤدي إلى دمار صحة الإنسان، وقد يؤدي إلى موته، وقد قال الله عز وجل في القرآن الكريم: لا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، وقال فئة أخرى: لا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. فإذا كان شخص مثلا ينصح آخر يقول له: ودي خليك من التدخين وماشي مليح وكذا وكذا، فهذا نصح له أصل في الدين، لم ينصح وفق هواه ومشتهاه.
الأمر الثاني الأدب الثاني الذي يجب أن يتحلى به الناصح هو أن يختار الوقت المناسب لتقديم النصح. اختيار الوقت من الحكمة بمكان. ممكن الإنسان مثلا لقى إنسان دار حادث سيارة، يعني في الطريق كان مسرع ودار حادث سيارة، ويجي هذا الإنسان الناصح بين قوسين يقول: لماذا أسرعت؟ لماذا لم تحترم قانون المرور؟ يعني هل هذا وقت النصيحة؟ هو الإنسان هذا راه خلاص دار حادث انتهى. الآن المطلوب ما يسمى بواجب الوقت شرعا. واجب الوقت هو أن تأخذ بيد هذا الإنسان الذي ارتكب الحادث وأن تسرع به إلى المستشفى، وأن لتقديم الإسعافات اللازمة له إنقاذا له. بعدما يعافى ويشفى يومها يكون النصح يعني لازما. نعم. لأن الوقت في محله، يعني في محله، مش في الوقت اللي كان في الفوسي مسكين هو راه إذا كان لم يحترم قانون المرور إطلاقا. هل ينصح فيه؟ أو كان يشرب الخمر. بارك الله فيك. أو كان يشرب الخمر. كبيرة من الكبائر، يعني أتى كبيرة من الكبائر. بارك الله فيك سي محمد صالح. وبعدين يقول له: لا إن الخمر حرام، قال الله تعالى: يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. ويقول: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. يقرأ قسم يقرأ الآيات هذه يكون بالك هو مات ولا صارت المضاعفات خطيرة. نعم. إذن هذا الأمر الثاني عدم مراعاة الحال التي تبذل فيها بارك الله فيك. الأدب الثالث وهو اختيار الكلام المناسب. لأنه ممكن الإنسان ينصح آخر ولكن لا ينتقي الكلمات المناسبة، فيطعن فيه ويجرح فيه ويدمره نفسيا ويصدر في حقه أحكاما. لأن بعض الناصحين يتحولون إلى قضاة. نعم. يصدرون أحكاما صارمة في حق المنصوح. محاكم تفتيش. بارك الله فيك. محاكم تفتيش، أنت كذا أنت كذا، يقدم له عارضة اتهام فيها اتهامات. نعم. وبعدين يصدر أحكاما في حقه. هل هذا المنصوح يقبل هذه النصيحة؟ ما يقبلها. لماذا؟ لأن الناصح لم يستخدم المنهجية المناسبة، الطريقة المناسبة، الكيفية المناسبة، لم يستخدم الكلمات المناسبة. لذلك على كل ناصح أن يختار الكلمة المناسبة. سبحان الله، مما تعلمناه في الذوقيات عن الصحب الكرام، يروى أن العباس اللي هو عم النبي صلى الله عليه وسلم هو أكبر منه سنا، يعني أكبر من النبي صلى الله عليه وسلم سنا. فسأله أحدهم: أيكما أكبر، أنت أم الرسول؟ لو كان جواب العباس يقول له أنا أكبر من الرسول لكان الجواب صحيحا. ولكن جت ثقيلة كما نقولوا عنده الحذاقة، يعني عنده الذوق، جت ثقيلة باش يقول أنا أكبر من الرسول. إن كان مقرف الرسول ثقيلة، كيف يكون هو أكبر من صاحب مقام النبوة وصاحب مقام الرسالة؟ فكان بذوقه الرفيع يقول: الرسول أكبر مني وقد ولدت قبل رسول الله. نعم. الرسول صلى الله عليه وسلم أكبر مني قدرا ومقاما، ولكنني ولدت قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم. الجواب وصل، أليس كذلك؟ نعم. ولكن بالطريقة المناسبة مع المعنى. نعم. سبحان الله. لذلك يقال: الحكمة أو الحق مر فالتمسوا له خفة البيان. نعم. الحق مر. واحد كي يغلط ويأتي الناصح فينصحه، إذا لم ينتقي الكلام المناسب ممكن هذا يؤدي إلى يعني استفزاز المنصوح، ويكون في حالة من المقاومة ولا يقبل النصيحة ويرفضها تماما، أليس كذلك؟ نعم. ثم هناك أيضا أدب آخر: الصبر على أذى المنصوح. بمعنى واحد كيجي واحد ينصح وهو ملتزم بهذه الآداب وبغيرها من الآداب، طيب مع ذلك لازم يهيئ نفسه سلفا لتقبل ردود فعل المنصوح.
بمعنى ممكن هذاك المنصوح يقاوم، ممكن يقول أنت لما تعرفش أنت كذا، كيف تنصحني أنت وأنا كذا وأنا كذا. فبالتالي إذن هنا لازم هذا أدب يجب أن يحترم، لأنه الناصح ينصح لله، أليس كذلك؟ قلنا لمن يا رسول الله؟ قال الدين نصيحة، قال لله ولكتابه ولرسوله، ثم قال ولأئمة المسلمين وعامتهم. يعني لا أحد يجوز له أن يعتقد في نفسه الارتقاء فوق مستوى النصح، يقول أنا ما ينصحني حتى واحد. لذلك عمر بن الخطاب نعرفه في أول خطبة له قال إذا رأيتم في اعوجاجا فقوموني. وقبل ذلك أبو بكر الصديق قال في خطبته الشهيرة لقد وليت عليكم ولست بخيركم. شوف هذا التواضع، من تواضع الله رفعه. وعمر بن الخطاب كي قال له من رأى في اعوجاج فليقومني، قال إذا رأيتم في اعوجاجا فقومون. فقال أحدهم والله لو رأينا فيك اعوجاجا لقومناك بحد سيوفنا. يعني عادي تماما. ولكن مع ذلك كأدب يجب أن يحترم أن واحد حينما ينصح لابد أن يتقبل أذى المنصوح. وفي مسألة أخيرة وأختم بها ربحا للزمن، أنه الواحد يعني سبحان الله لازم يكون واحد مثلا صغير السن، مراعاة عامل السن، يعني عامل السن هكذا محمد صالح. نعم. أذكر مرة في ملتقى من الملتقيات يعني الجزائري، ملتقى الفكر الإسلامي، وهذه القصة رواه لي الأستاذ الدكتور حمود الحنبلي رحمه الله برحمته الواسعة، هذا العالم الجليل الذي فقدته الجزائر، يرويها لي، كان حاضرا. قال كي نهض أحد الشباب معقبا على أحد الشيوخ في الملتقى ملتقى الفكر الإسلامي، وبداها مباشرة كما يقول بالجزائر يصدم عليها سوا، قال إني أخالفك الرأي. يعني قال لك القاعة زلزلت، هذه القاعة يعني ضجت. يعني كيف هذا الشاب الصغير حديث عهد بالجامعة وبالدراسة وبالعلم ويخاطب قامة من القامات العلمية بذلك هذا أمر يعني مرفوض تماما، مرفوض بموش بدعوى النصيحة يأتي كل واحد يعني يقدم، لا، لابد أن يراعي هذه الأداب، هذه بعضها، هناك أداب كثيرة، وبذلك تتحقق مقاصد النصيحة التي قال فيها النبي صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة. بارك الله فيك دكتور، شكرا جزيلا على هذا البيان. ونتواصل مع إخواننا وأخواتنا على الأرقام الهاتفية 021 37 42 87 021 37 45 64. هل فيه اتصال؟ نعم. إذا مع ريثما نتلقى اتصالات. سائلة من تيزي وزو دكتور سعيد سألتنا عن حكم السحر وأثره. نعم. الأخت الفاضلة من تيزي وزو اتصلت يعني قبل الحصة، ولأن لي صعوبة التواصل مع البرنامج كما هو معلوم من خلال الرقم الهاتفي المعلن عنها، فالكثير من الناس يعني يرفعون الشكاوى في هذا الإطار، ولكن لا حول ولا قوة إلا بالله، الكل يحاول، ولكن كل شيء بقضاء وقدر. فهذه الأخت هناك تكون مكالمة قطعية. نعم نستقبلها. نعم. حتى لا نفقد التواصل مع أم الياس من عنابة. نعم. لا إلى مريم العاصمة. نعم. الو. نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. حبيت نسقسيك خويا والصافي. نسمع إلى سؤالك، تفضلي. كاين وحدة جارتي. نعم. عندها زوج ولادها. نعم. واحد نورمال اللي ما يتبعش الدين، نورمال يصلي وكاع. نعم. وكاين واحد آخر وليدها يتبع الدين، ولادو كانت صح. كيفاش هايلك ولادو ما يسلموش على ولاد أخوها، كما البنات ما يسلموش على ولاد خوه، والبنات ما يسلموش على هذوك الدراري. هذا ولاد عم في بعضهم. وخاوة بيناتهم. الخاوة الكبار وهذو الصغار ولاد عم. كبار ليش لا، العلاقة اللي بيناتهم أبناء العمومة. العمومة خاوة بيناتهم، ولادهم ما يسلموش بيناتهم. الأولاد ما يسلموش على أولاد الآخر. هاد خوه، هذا واحد عنده خوه عنده ولاده نورمال ما يسلموا على ولاد عمهم، بصح هذوك الخوين ما يحبوش يسلموا عليهم. ديانة ولا مقاطعة يعني يقاطعوا فيهم؟ لا ما يتبعوا الدين. ولاده هو واحد منهم واضح. ومن بعد واحد منهم هذا كي ما يسلموش على ولاده زاف على ولاد خوه، قال لهم كي ما يسلموش على ولادي انا قالت ما نسحقش يدوروا بيا، ما يسلموش ما يهضروش معايا، ما يسلموش عليا. فهمتي؟ نعم. ومن بعد كي جاو في العيد راحوا عنده باش يسلموا عليه، رضهم
قال لهم ما نصحكمش انا اللي ما يسلمش على ولادي ما نسلمش عليه انا كانت ما يدوروش بيا. واضح يا مريم. ومن بعد كي قاتلوا هذا اللي ما يتبعش الدين مليح، قاتلوا يا وليدي علاش دير هذا الشيء هذا رانا في العواشر. قال ها ما نصحكمش انا ما نصحكوش يدوروا بيا، كل واحد يقعد في داره. اللي ما يسلمش على ولادي انا ما نصحكش يدور بيا. واضح يا اختي مريم واضح. وعندي سؤال واحد اخر. تفضلي. هذه عندي بنتي كانت تقرا مع واحد نورمال جا خطبها بصح تهضر معاه في التليفون. نعم. فهمتي؟ نعم. تهضر معاه في التليفون ومن بعد كي تجي خالتها تقولها بلي ما تهضريش معاه لا يجوز باسكو ما راكيش مزوجه معاه. وقالت لي دوكا سقسيه ولا يقراو الفاتحه ويعقدوا ولا تقدر تخرج معاه ولا تهضر معاه في التليفون. نعم. انطوكا هم حطوها غير اليد عليها مازال ما عقدوا مازال ما فتحوا. واضح يا مريم ان شاء الله. يا اختي الله يشتيك فهمني على هادو خاوه هادو. واضح ان شاء الله. ياك باسكو هاد العجوزه راهي تستنى السؤال تاعكم ان شاء الله. باسكو على ولادها راهم مواسيه بزاف عليهم كي الشرط قال لهم ما نصحكمش يدوروا بيا كي ما يسلموش. واضح يا مريم فيه اتصالات بعدك الله يحفظك حتى لا نفقدها. استوضحنا السؤال لا داعي للتكرار. مريم من باتنا. نعم. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. نشكركم على الحصه هذه. العفو يا مريم تفضلي. من فضلك اخي محمد صالح، انا عندي امي دائما تصوم النوافل. نعم. وخاصه الايام البيض هي مداومه على هذه الايام، على صيام هذه الايام. عندها في ايام عندها في بعد عيد الاضحى كاين ايام التشريق. بدات قالوا بالاثنين. لها بلي كي صمتي ايام البيض اسمها تكون داخله في ايام التشريق حرام هذا الصيام، وهي الان في حرج شديد. الايام البيض بدات بالاثنين في ذي الحجه. نعم. كانت يوم الاثنين يعني. انا يعني ما على باليش اذا كانت ايام الايام البيض بدات اليوم الثالث من ايام النحر هكذا دكتور. يعني ما على باليش اذا كان حلال ولا حرام هذه هي بدات اليوم الثالث. هي 13 14 15 صامت بعد العيد. بعد العيد في 13 14 15. لا واضح يعني اسمح لي سؤال جا متاخر بصح بقى. لا هذه الايام لا تصام ولكن يوضح لك الدكتور ان شاء الله. معليش. نعم. ومعليش استاذ دكتور يعني اذا كان ممكن رقم الهاتف تاع الدكتور. تبقى على الهاتف هو يتواصل معك زملائي ان شاء الله. ان شاء الله بارك الله فيك. مكالمه المواليه. نعم وفيك يبارك الله. نعم معنا اتصال. نعم من فرنسا صبرين. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليك السلام يا صبرين. الو السلام. وعليكم السلام تفضلي. انا سابرينا من فرنسا. نحب نسال الاستاذ اللي معك بارك الله فيه دافونس على بيسك لو سوجي دوجوردي سي النصيحه. دونك انا نحب ينصحني، انا مرا مطلقه بوليدي عنده 8 سنوات. نعم. طلقت صافي منين كان في عمره شهرين وانا نعيش وحدي بوليدي. دونك انا اللي رحت من بيت الزوج لخاطرش كنت جيت اون فام باتو باش نقولها بالعربيه. واضح. المهم انا يا صبرت مع الاخر وليت رحت. والمهم من صافي منين كان وليدي شهرين وانا نربي فيه وحده، والان صافي عامين عندي وليد عمي اللي جا لفرنسا وهو باسكو ما عندوش وين يروح راهو عندي. وكاين وحابين نتزوجوا انا وياه. الوغ المشكل اللي راهو كاين بيناتنا كاينه النيه وكاين واسمو يا بروبليم سيك هو يقول لي انا ما لازمش نشوف الاب تاع وليدي ولا يكون معاه اي اتصال. الوغ كو انايا جي ان جوجمون هنا في فرنسا اللي يقول لازم انا نشوف بابا وليدي يشوف وليدي يشوف باباه مي بالحضور ديالي كل يوم احد. منين يعني كنا درنا النيه باش نتزوجوا انا وياه قال لي انا ما نحبش تشوفيه. الوغ انايا كنت قابله باش ما نزيدش نشوفه. بورتون كاين كشغل السلامه تاع وليدي اللي تدخل في كيما نقولوا حنا في اللعب باسكو باباه ماشي كيما حنايا ماشي متربي على الاصول تاعنا وفي الدين وكامل. الوغ يقدر يقول له على كان ديجا يهضر له عليا نيمبورط كوا، يقدر يقول له اي حاجه، يقدر يدير معاه اي حاجه. دونك انا مانيش مرتاحه كي يكون معاه واحد وليدي. معليش بصح قلت له
باش يعني نديروا انا وياك سماتك نتزوجوا ونعاود ناسس اسره مع وليدي هدايا ونعاود ناسس حياتي. قلت له معليش ما نروحش، مي انا هنايا كوني يعني وحدي في فرنسا ما نقدرش يعني باش ما وليدي هذا نحلوا الباب ونقول له روح شوف بابك، وانا مسؤول عليه عند ربي. نعم صبرينا، هذا الكلام هذا الطرح اللي تطرحي فيه على ما يتفهموش هذا ابن عمك، على ما يتفهمش الامور. انا ارى ان الامور معقده جدا وهو يزيد من تعقيدها، على ما يتفهمش. يعني هذه راني حابه نسال جوستومون الاستاذ اللي راه انت والاستاذات نسالكم اسكو يعني نكمل مع هذا الانسان اللي يشرط عليه يقول لي انايا ما تهضريش معاه وما تواسيش معاه، الوغ كو ربي شاهد عليا انا ما نهضر معاه على حتى حاجه خارجه على وليدي. نعم. دي فوا يسقسيني يقول لي واهلك الا لاباس ولا نقول له صافا يعني خاطركش علاش راهو بابات وليدي ودارنا يعني ما عندهم حتى مشاكل معاه. نعم. يبقى توجور بابات وليدي ويعني حنا كاين احترام على هذا الاساس. بصح انايا كشغل جاتني ما نقدرش كيفاش نقطع معاه واضح يا طيله مع باباه على جال يعني نعم. انسان اسكو نكمل مع هذا الانسان اللي يعني شرطه هو نقطع مع بابات وليدي ولا لا. نحن يعني في مجتمعاتنا ننظر للمطلق والمطلقة على أنهم خصمان لا يلتقيان أبدا. هذا الطلاق قدر الله، ولكن التواصل فيما بعد وخاصة الأولاد هذا أمر آخر. نصيحة يبذلها لك دكتور سعيد، ولا أدري أن تتواصل معها أم لا. والله إذا كان خلص الهاتف يكون أحسن. إذا صبرين الأفضل أن تتركي رقمك يتواصل معك دكتور سعيد. شكرا دكتور. نساني في الإجابة ومع السائلة من تيزي وزو عن حكم السحر وأثره. ولن قلتها الأخت الفاضلة اتصلت قبل الحصة لأن فيه محاولات باش تصل بالمرة المباشرة لكن تستطيع، ولكن ما فيش مشكل ونحن نتواصل مع كل المتصلين بجميع الوسائل المتاحة. طيب باختصار شديد ربحا دائما للزمن، فنجيب بما يعني يتطلب الجواب أو السؤال بقدر ومع احترام الوقت المتاح. فأقول أن السحر ثابتت حرمته شرعا، هذا رقم واحد في القرآن والسنة. نبينا صلى الله عليه وسلم ربي قال ولا يفلح الساحر حيث أتى. معنى الساحر ما يربح لا في الدنيا ولا في الآخرة. والنبي عليه الصلاة والسلام قال أيضا في الحديث الصحيح اجتنبوا السبع الموبقات، يعني هذه الموبقات المهلكات المدمرات، منها طبعا كاين الشرك وكذا وكاين قتل النفس وكاين السحر. لماذا حرم السحر؟ لآثاره السلبية. سأجيب القبائل بعد حين إن شاء الله، سأترجم مضمون هذا الكلام. فأقول أن السحر يدمر الأسر، السحر يحدث الفتن، السحر يقطع الأرحام، السحر يحدث الفتن التي لا تعد ولا تحصى. كم من فتنة وقعت في حياة الناس، كم من علاقة مزقت، كم من أسرة دمرت بسبب فعل السحر والسحرة. بل أكثر ذلك من ذلك مما يؤسف له أن بعض القضايا يعني يفوتها في المحاكم ويكلهم يعني بطريقة سرية. لماذا؟ لكي لا تخدش الحياء العام ولا تضر بالنظام العام والرأي العام. لماذا؟ لأنها مدمرة فعلا. رغم أن التكنولوجيا وصلت إلى ما وصلت إليه، ولكن بعض الناس يتفننون في السحر. إذا كان غيرنا يتفنن في التكنولوجيا والأبحاث إلى آخره النافعة، ولكن للأسف كاين اللي يمشي في هذا النفق المظلم. لذلك السحر حرام وهو جريمة تعزيرية، بمعنى خطر النظام العقابي في الشريعة كاين الحدود الشرعية كما مثلا حد السرقة، حد القذف إلى آخره، الحدود المعروفة. والحدود الشرعية زواجر وجوابر. وكاين الصنف الثاني اللي اسمها جرائم القصاص كما قال القرآن ولكم في القصاص حياة. ولكن هناك بعض الجرائم هي جرائم ذكرت في القرآن أو في السنة أو فيهما معا، ولكن دون أن تذكر العقوبة المناسبة. بمعنى ولي الأمر أو الحاكم أو القاضي هو الذي يقرر العقوبة المناسبة للجريمة الواقعة، أخذا في الحسبان خطورة الجريمة وكذلك الفاعل أو المجرم. يعني لي سيركونستانس هذو كامل يأخذها يعني في الاعتبار ويقرر العقوبة المناسبة. كما موضوع الرشوة مثلا،
الرشوة ما كانش فيها عقوبة معينة، ولكن القاضي هو اللي يحدد العقوبة المناسبة، هذا من الناحية الشرعية، ولكن من الناحية القانونية في أيضا فيها تفاصيل. فكذلك هذا السحر اللي ارتكب السحر ويأتي أمام القاضي يعاقبه عقوبة تعزيرية تناسب هذا الساحر وكذلك خطورة ما فعل. استقبيلي ثولت ما هذا من السحرقي ذي الشرعيث ذي الشرع سيدي ربي ذي الأحرام وين يخدم السحر وري بحلات دونيث ولا الأخرث ونبي عليه الصلاة والسلام يسمى الموبقة من الموبقات يعني المهلكات. السحر نغ الساحر يضور مانيس قبل ذي ضور وياض وري بحلات دونيث ولا الأخرث وثم ديثيس ذير ثم ديث أي غار خطر السحر وقيث استخدامان أطاس نتواشو نقهدن السبا ذي سحور أطاس قمذانا يعني قفضان يرتسد ويثيرو السبات السحور أشحان تلاويني قفران السبات السحور أشحان تلاوينو مصفرغن زواج يعني جوج انتارا السبا ذي السحور أشحال الشوال أشحال الطراض أشحال الفتنة في قطران السبا ذي السحور إيوض ما ربي آيات مثلا في السماثين أوها ربي إلى قد فعدنا كي مذنا كن ملان فين حرم ربي سبحانه عز وجل قطروني خدم من ذي السحر غاسها ثاسية في الفنة ما يولي يبضل الفغيس يهود أم ذني أمي كفغاث يهود يخرفس العش يقولوا ما يبغاس يخرب العش ولكن ثم ديثيس السوحاش ثم ديثيس السواد أوها ربي وقاعد يخدم الشغالاقي الثوفن وقبل ثنيفات الحال. نعم بارك الله فيك. محمد من بودواو دكتور. والله الأخ محمد بودواو يعني رجل فاضل يعني دائما يعطي مجموعة من الأسئلة ونجيب عنها بقدر الإمكان. ولكن هذه المرة أصر وقد كتب هذه الورقة فيها مجموعة أسئلة. معلش الشيخ محمد صلاح أجيب على بعض الأسئلة فقط باش نعطيه فرصة. يعني من هذه هو عنده غير الله يبارك ما حبش يشوف المسلمين عندهم سلوكات منفرة أليس كذلك؟ مثلا يتكلم على الناس اللي يروحوا الجمعة مثلا يصلوا صلاة الجمعة أو في الصلوات الأخرى يركنوا السيارات نتاعهم بطريقة عشوائية حتى ويقطعوا الطريق يعني حتى ممكن يفوتوا ناس مسافرين إما ما يصليوش أصلا يزيدوا يكرهوا المصلين أو إنسان مصلي ولكن مسافر يعني عنده حق باش يستفيد من الرخص المعروفة جمع التقديم وجمع التأخير بالنسبة للصلوات. ولكن هذا الإنسان يعرقل. لماذا؟ لأن هؤلاء الناس قطعوا الطريق بسياراتهم بأن ركنوها بطريقة عشوائية. فننبه نقول هذا سلوك مخالف للدين. احنا ربي حينما أمرنا بإقامة الدين من شروط إقامة الدين ألا نلحق الأذى بالناس. من شروط إقامة الدين ألا نؤذي الناس. من شروط إقامة الدين أن نظهر في مظهر حضاري متحضر أخلاقي أليس كذلك؟ لو كان يجي واحد هكذا مسافر ويشوف هذا الناس اللي يقولوا زعما رحتوا تصليوا. وقد حصلت يعني أروي قصة خفيفة في ثواني. واحد مرة كان جاي عنده حالة استعجالية يعني باش يديها للسبيطار في صلاة المغرب فوجد السيارات يعني مركونة وكذا ما بطريقة عشوائية وانتظر مع المريض اللي معاه كأنه سيارة إسعاف يعني راه يدي الشخص اللي يسيفه. وحينما خرج هذاك الإنسان يقطع له الطريق طبعا كانت حجته غريبة. قال له أنا حبست هكذا بسرعة باش ما تفوتنيش ركعة قالوا أعطيك الصحة أنت راك صليت لحقت الركعات. قالوا أنا ما صليتش لأنه ديت هذا المريض ولكن دير في بالك باللي رانا تسترينا هنا لو كان يموت هذا الإنسان من يتحمل مسؤوليته. إذا السيفيزم كي نقولوا السيفيزم السلوك الحضاري لازم نظهروا به. وذكرت ثاني موضوع الهاتف معلش هذه باقي نخليها فرصة أخرى. الهاتف قال لك الهواتف التي ترن بالموسيقى بالأغاني المختلفة في وقت الصلوات هو يتألم كثيرا رغم تنبيه الإخوة الأئمة يعني ينبهون. فيه آلات يعني ترفع الحرج. فيه آلات ولكن فيه بعض المساجد صح اللي فيها آلات كان في بعض المساجد ما عندهمش هذه الآلات يعني. إذا المحسنين فيها إن شاء الله الأمر. هذا نداء من الأخ محمد صالح إن شاء الله. نعم. كل مسجد وأثني على ندائك يعني. نعم. بارك الله فيك. وأصبحت يعني زهيد الثمن وفي المتناول يعني. والله ما على بالي 8000 دينار 9000 دينار. والله رخيصة ما يشتريوها الناس ولكن مع ذلك الواحد ما يستنى برك التكنولوجيا هو راح مقبل إلى الله على الله راه يصلي. كان يعني الإمام الحسن رضي الله عنه وابن علي بن أبي طالب رضي الله عنهما وعن جميع الصحابة كي يشوفوه يتوضأ برك يتوضأ
يشوفوا وجود تغير، يقولوا ما بك؟ نعم. يقول له أتدرون محسوب ماذا أفعل الآن؟ أنا الآن أحضر نفسي لألقى الله عز وجل. فالإنسان وهو متجه المسجد يتفكر الهاتف نتاعو النقال يطفيه ويخشع في صلاته ولا يزعج الآخرين. نعم. الأخ محمد واش نقدر فرص أخرى إن شاء الله نكمل الباقي إن شاء الله. السلع الصينية الآن تغني سعرا نوعا ليس ترويجا لها ولكن حكاية عن الواقع. نعم. دكتور، عندنا موضوع مهم أثرناه الأسبوع الماضي. سؤال أحد الإخوة والأخوات يسألنا على الدجاج. نعم. أنت من هذا المنبر لم تعطي حكما وإنما حكيت واقعا. البعض تناقل الأمر على أنه حكم، أن الدجاج هذا الذي يباع لا يؤكل وغير ذلك. الآن بيان الإلباس واجب، فماذا تبين يا دكتور؟ نعم. نقدم يعني إن شاء الله نفيد إخواننا أخواتنا بهذا البيان لهذا الموضوع. أولا من ناحية الشرعية كاين ما يسمى بالزكاة الشرعية. نعم. الزكاة الشرعية طبعا بلا ما نفصل فيها ما هي وكيف نعم. يعني من أهم شروطها طبعا الإنسان كي يروح يذكي، المذكي يقول بسم الله بسم الله عز وجل، أليس كذلك؟ ثم أنه يقطع يعني الحلقوم، يعني القصبة الهوائية والمريء والودجين، معناه يدير زكاة شرعية، ولا يقطع الرقبة ويترك الحيوان حتى يستفرغ يعني من الدم، يستفرغ الدم، يضخ ويبقى دائما علاقة بين الجسم والرأس، لأنه إذا قطع خلاص ما تبقاش علاقة. نعم. والأوامر تصدر من المخ. فبهذا ثابت الآن علميا، يعني العلماء سلفا وخلفا وعلماء الإسلام وغيرهم يعني يؤكدون على أن الزكاة الشرعية مفيدة. أولا حسنة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، أمرنا بالإحسان ولو وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة. ثم أنه من ناحية الصحية، باش الإنسان كي يأكل هذا الحيوان المذكى زكاة شرعية، يعني يأكل لحما ينفعه ولا يضره. الرسالة أعطيها في شكل رسائل، هذا رقم واحد. رقم اثنين، لسنا ملزمين بإجراء التحقيق. ما نروحوش مع الأخي محمد صالح نروحوا لكاش واحد عائلة ولا كاش مطعم ونقول له حبس هذا اللحم منين جبتوه ونديروا لونكيت. لا أبدا. نحن الأصل في التعامل فيما بيننا الثقة. الأصل الثقة في جميع المسلمين. نعم. حتى يعني يتبين العكس. حتى يتبين العكس. هذه رقم واحد، رسالة وصلت. نعم. الأمر الثالث الذي ننبه إليه أنه في هذا الزمن التكنولوجي هذا كاين ما يسمى بالصعق الكهربائي. السرعة، زمن السرعة. نعم زمن السرعة، والطلب الكبير على هذه المواد، على الدواجن هذه، على الدجاج وغيرها. فبالتالي السرعة هذه رغبة في سد هذه الحاجات وتلبية هذه المطلوبات، هناك من يلجأ إلى التدويخ الكهربائي. الماء مكهرب ويعلقوا هذوك الدجاج بالأرجل نتاعهم وبعدين يدوخوهم. طيب السؤال، هل كل هذا الدجاج المدوخ بين قوسين، ونديروا ملاحظة في غاية الأهمية، من الرفق بالحيوان ألا نستخدم الصعق الكهربائي والتدويخ الكهربائي. من الرفق بالحيوان، من الرفق به، وإحسانا للذبيحة. وإحسانا للذبيحة. هذه ثانية أيضا رسالة أخرى مهمة. طيب سيدي، الآن قلت بعض، يعني أذكر حالا أعرفه جيدا يعني بيقين، أنه وسألنا أهل الخبرة والتجربة فصرحوا بما يأتي بيانه، وهم أرادوا أن يسمعوا هذا الكلام باش ومن باب النصيحة. واليوم تحدثنا عن بذل النصح. نعم. لحديث النبي عليه الصلاة والسلام الدين النصيحة. إذا كان مجموعة من الدجاج ممكن 60 70 80 يوصلوا إلى الآلة القاطعة أو إلى الشخص الذي يذبح، إلى المذكي، وفي هذا العدد من الدجاج مازال فيهم الروح عادي، هذه زكاة شرعية. لماذا؟ لأن المذكي أدرك في الدجاج الروح، أليس كذلك؟ نعم. بلى. إذن هنا ما كان حتى مشكلة، ولكن هناك عدد من الدجاج مات
قبل أن يصل إلى يد المذكي. عدد من لا نعلم كم العدد، ولكن هذا أمر قد وقع. طيب سيدي، وكأن أوجه رسالة إلى هؤلاء اللي راهم يقولوا اتقوا الله في صحتنا جميعا. لذلك أذكر المرة اللي فاتت وأكد الآن، ربي سبحانه يتكلم عن المحرمات، يتكلم عن النطيحة والموقوذة والمتردية، أليس كذلك؟ هاو مش عارف خروف سقط من الجبل ولا طاح في البير، ولا خروف مع خروف تناطحوا، واحد منهم طيح واحد آخر وجابوا في الآن قريب يموت. واش ماذا يصنع هذا المذكي، هذا الشخص راعي ولا أي شخص يرفد الموس ويسرع إلى ذبحه؟ يسرع إلى ذبحه. السؤال، لو ذبحه بعد موته جيفة. الراعي يعلم هذا جيدا، يعلم هذا جيدا. ورثه وتناقله. ما يقولش هذا خروف كبير وكذا ورحت لي وراس المال، ما يفكرش في هذا الشيء. لا يجوز له باش يوكل الحرام للناس، موش فقط من باب الحرام، من باب الصحة أيضا. وأنا نتكلم أيضا ملاحظة على الصحة، ونعطي رسالة في هذا الموضوع، المحافظة على الصحة. طيب، أما إذا أدرك فيه الروح، فالمذكي إذا أدرك الروح في هذا الحيوان فإن هذه الزكاة شرعية، لقوله تعالى إلا ما ذكيتم. نعم. يعني ما أدركتم فيه الروح، فهذه زكاة شرعية حلال، ولا حول ولا قوة إلا بالله. الآن أعود إلى ظاهرة ارتفاع نسبة الإصابة بالسرطان. الآن صحتنا يعني ما شوف فقط في الجزائر، في العالم. نعم. في العالم ظاهر الآن سبحان الله، كتسمع أخبار فلان مات في معظم الأوقات السبب بالسرطان. أولا كاين التلوث البيئي، الصغار والكبار على حد الصغار والكبار، نعم، نساء ورجال. أولا من هذه الأسباب التلوث البيئي. معناتها نحن أردنا أن نعلن الحرب على الطبيعة، فأعلنت الحرب علينا ونحن منهزمون. كل من أراد أن يدمر الطبيعة أو ويخالفها دمرته. علاش لو سمح لي، حتى في الماء العلماء كيقول لك لو دو سورس، الماء تاع المنبع تاع هذاك ما فيش مشكل. ولكن وين يكون هذا التلوث البيئي، ولا وين يكون، اسمح لي، بكري الناس بكري الله يبارك مغار نتاع الزمان يديروا الغرامات على أي واحد يلوث ثالة، يعني المنبع تاع الماء باش يبقى دائما منبع الماء يبقى صافي محافظ على صحتنا. على لسان رسول الله اتقوا الملاعن. نعم، اتقوا الملاعن. النبي عليه الصلاة والسلام يعني لو التزمنا سنة النبي صلى الله عليه وسلم، غير نحافظوا على البيئة ونحافظوا على الطبيعة ونحافظوا على صحتنا. أيضا المواد الحافظة لازم نقولها بصراحة، هذا منبر إفتاء للمحافظة على صحة الإنسان. نعم. إذا كان الإنسان ربما فتاوى تصدر باش نحافظوا على الماتيريال ونحافظوا على السيارات ونحافظوا على كذا، أو كيف ما نقولوش أنه لازم نحافظوا على صحتنا. المواد الحافظة، الملونات الممنوعة في كثير من الدول، المواد الحافظة، وكذلك الملونات الغذائية كلها مسرطنة، يعني فيها سرطان، يعني تسبب السرطان. يعني في النهاية ماذا صنعنا؟ راه نسبة الإصابة بالسرطان راهي في ازدياد مستمر، وهذه ظاهرة مدمرة، لابد أن ندق ناقوس الخطر للمحافظة على صحتنا. وفي هذا السياق نعطي رسالة الأخيرة، نقول بالنسبة لهذه اللحوم وكذا، نقول يا ناس اتقوا الله، يعني ذبحوا بالطريقة الشرعية باش الناس كي يجوا يأكلوا حاجة شرعية وحلال والسلام. أما موضوع الثقة بيننا قائمة إلى غاية إثبات. الآن الدجاج يخرج من المذابح كما ذكر الدكتور، يعني في المذكى وغير المذكى. نعم. الآن كيف يتصرف الإنسان وهو في السوق؟ والله يعني طبعا كيف يشتري ما يشتري؟ والله الأحسن أنه ما كانش كما طريق الثقة ب100%، وين تشوف قدامك يتذبح ولا شخص ثقة معروف بذلك. نعم. يعني فيه أناس الحمد لله الآن عنده مذابح يقول بسم الله الله أكبر عادي، يلتزموا الزكاة الشرعية 100%. ونتمنى أن يعم هذا السلوك جميع المذابح وجميع المسالخ. نعم. نتمنى ذلك سواء الدجاجة أو غيرها من الحيوانات. هكذا، هذا من جهة. نعم. من جهة ثانية، إلى غاية ما نصل إلى هذا المستوى، أولا لننسجم مع أحكام شرعنا الحنيف، ثانيا لنقوي الثقة التي بيننا. حنا نقولوا الآن رحت تأكل كل براحتك، يعني قل بسم الله وكل،
باش ما نشوشوش على الناس. رحت المطعم كما قلت، رحت ضيف في عرس ولا في أي مكان، ما ليس شرطا باش تدير فتنة ولا تفتح ملف ولا تدير تحقيق، لا، قل بسم الله وكل الله يعينك، هذا يجوز لك، ولكن لابد أن ننبه إلى أن هذا الأمر تجاوزات موجودة، لابد من الانتباه. وكذلك طبعا الرسالة أيضا موجهة إلى ولاة الأمور من أجل إذا كان اسمح لي يعني في قائمين على المراقبة والجودة والمحافظة على صحة الناس. يعني إذا كان في الصيف يعني نشوفوا سلع بلاستيكية وفيها مواد تؤكل وتشرب وتخرج البراء، أولا يعرقلوا ما عطوش الحق للطريق، أليس كذلك؟ كل الناس تعرض المواد المسرطنة، المواد الحافظة نعم، وفيها مواد مسرطنة وفيها مواد حافظة كذا إلى آخره، وتعرض للشمس، وبعدين يجي الإنسان المواطن المستهلك يشربها، وطبعا تكون كارثة. ولعلنا نعود إلى هذا الموضوع ونتحدث عن حقوق المستهلك في يوم من الأيام من ناحية الشرعية ومن ناحية القانونية أيضا. الله الموفق وهو المستعان. مريم من العاصمة، ذكرني يا أخي محمد صالح. هذه جارتها عندها يعني أبنائها، والأبناء هذو عندهم ولاد الأولاد، يعني أولادهم هذو الأبناء أعمام بالنسبة لهؤلاء الأولاد، لأن الأولاد ما يسلموش على بعض. صارت مشكلة، أحد الأعمام قال أنا أولاد أخي ما يسلموش على أولادي، لا أسلم عليهم، وبالفعل في العيد ردهم ولم يقبل سلامهم. هي حابب تستوضح هذه المشكلة. والله يا سادتي الأفاضل، سأكون معكم صريحا جدا يعني بلا حدود. أولا معلش نقولوا باللي صحيح المصافحة بين غير المحارم وكذا لا تصح، لا نناقش في الموضوع، خلاص سنناقش هذا المسألة، حكمنا نعم. ولكن كنروح الفتوى، لذلك يقول لك الحكم الشرعي ثابت ولكن الفتوى تتغير، هكذا تتغير. نأخذ في الحسبان جملة من الاعتبارات، من هذه الاعتبارات رقة الدين عند الناس، لابد أن تأخذ بالحسبان، لا يمكن أن ننكر ذلك إطلاقا. النقطة الثانية التي يجب أن تراعى وهي عدم المعرفة بالأحكام الشرعية عند كل الناس، رقم 2. رقم 3 تحكم الأعراف موجودة محكمة. يعني لو كنت نتكلموا على بعض أعراف نحن في الجزائر وين حتى تكون المصافحة هذه يعني بكل ثقة وبكل بالنسبة لهم يعني هذا رمز احترام وتقدير. يعني واحد آخر ربما يقرأ برك نصف الكتاب ويتيري على الناس، يقول كذا لا يجوز ويقطع وكذا، مد يده برك مباشرة. أذكر مرة أحد المرات كان أحد الشيوخ الكبار رحمه الله والدكتور البوطي رحمه الله، محمد سعد ربي البوطي، يعني سئل هذا السؤال المصافحة، قالوا هذه مش قضية كبيرة، يعني واحد صافحة في للعلماء أقوال في هذا الموضوع. ثم قالوا كيف أنا تمد لي يدها ونخلي يدها مرفوعة بين السماء والأرض. فأراد هذا الشاب أن يناقشه ولم يلتزم ما ذكرناه من أدب النقاش. فقال له الشيخ البوطي رحمه الله، قال له إن المصافحة في هذا الموضع لمثل هذا الإنسان جبر لخاطره. فشفت على العبارة اللي قالوا وجبر الخواطر من الدين، مش كسر الخواطر، ولكن بعضنا يتفنن في كسر الخواطر، زعما باش يبان ملتزم متدين إلى آخره، ما يهم ولا شيء، لا ينظر في العواقب. الدليل هاو هنا، هاو الأخت مريم تقول واش صرا، وطبعا ذاك الإنسان استقبل هذه الرسالة بطريقة أخرى، صافي هكذا أشفوا عليها، وحتى وصلت فتنة. هذه فتنة، ما معنى هذه؟ ممكن تقطع الأرحام، لازم هذا مؤتمر وملتقى باش واحد ولات أزمة الآن نحتاجوش فقط إلى فتوى، الآن نحتاج إلى مصالحة، إلى حل مشكلة، لأنها أصبحت فتنة. لماذا؟ من القواعد المهمة التي يجب أن نراعيها العبرة بالمآلات، معنى النظر في عواقب الأمور. الذي لا ينظر في عواقب الأمور والذي لا يرتب الأولويات، كان في الفقه ما يسمى بفقه الأولويات، كان لي بريوريتي ميزوار الشغال. وكان الأمر الثالث فقه المقاصد، نظر إلى المقاصد. وكان أيضا أمر آخر اللي هو فقه الموازنات. معليش باش نشرح فقه الموازنات هذه في أقل من دقيقة. النبي صلى الله عليه وسلم في صلح الحديبية يا أخي قالوا هذا ما تصالح عليه كذا كذا، ما اتفق عليه محمد رسول الله وسهيل بن عمرو هكذا. نعم. طيب وهذاك قالوا له لا لو آمنا بك رسول ما حاربناك، لاتبعناك. قال له اكتب بابك، قال احذف رسول الله، قالوا احذف، محوها قال له اكتب محمد بن عبد الله، ذكر بابك. يعني يحذفها فلم يحذفها علي. طبعا علي لم يحذفها لأنها ثقيلة عليه باش يحذف كلمة رسول الله. طيب بسم الله الرحمن الرحيم، قال له اكتب نحها أيضا،
لا نعرف الرحمن، لا نعرف. قال له اكتب باسمك اللهم. النبي صلى الله عليه وسلم نزل له قدم تنازلات. أيها الناس لابد أن نفقه شرع الله. النبي عليه الصلاة والسلام قال من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. والفقه يتعلق بعمق الدراية. إذا كان العلم يتعلق بعمق الرواية أو بكثرة الرواية فإن الفقه يتعلق بعمق الدراية، ففهمناها سليمان. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم تنازل هنا. أولا نظر للعواقب وشاف كما يقول الاستشارة في المستقبل. نعم. ورجح المصلحة الدائمة في المستقبل على المصلحة الآنية العارضة. ما قالوش تغنى تضرك تكتبها هكذا، لا شاف القدام، أليس كذلك؟ ثم استثمر الهدنة نتاع صلح الحديبية وبنى فيها الرجال، دار تكوين. وما تغني الكتابة فيما سيكون. وما تغني، نعم. أولا فيها بنى الرجال. نعم. وبناء الركائز مقدم على بناء المراكز. رقم واحد. رقم اثنين جاب الأمن والأمان. نعم. رقم ثلاثة استثمر هذه الفرصة نتاع الهدنة وراسل زعماء العالم في وقتها، بلغ لهم الرسالة، يعني فانتشرت أكثر فأكثر. ولذلك القرآن الكريم سمى صلح الحديبية بالفتح المبين. إن فتحنا لك فتحا مبينا. لذلك أيها الناس ما يلزمش واحد يدير قرة ويدير حرب ويقطع العلاقات على جال اليد. إذا كان واحد مدوك نقول لك في بعض أعرافنا يعني يجي ويسلم بهذا النية تماما عادي، ما كان حتى مشكلة. ولولا ضيق الوقت لقلت كلاما أكثر. نعم. علاش كنقارنوا حتى بين الأعراف، قطر أعراف أخرين يا شيخ. لا زوجتك يجي هذاك خوك ما يقدرش كاع مين با يشوفها والو إطلاقا، مين با على الخير، مين با والو، ولا شيء. يعني شنو هذه أسرة ولا شنو هذا؟ نعم. والله غير نعتز بحياتنا أي اعتزاز. لا أقول ذلك افتخارا أو تكبرا، معاذ الله، ولكن نقول لابد أن نعرف فقهنا وأن نعرف أعرافنا. وصدق صاحب الكتاب ابن القيم رحمه الله، ابن القيم الجوزية، يعلم الموقعين، في الصفحة الثالثة في الجزء الثالث الصفحة الثالثة على الشمال اللي بغى يرجع لها، باب أو فصل تغير الفتوى بتغير الزمان والمكان والأحوال والعوائد والنيات. أكتفي بهذا. ولا يعني هذا الكلام أنه يلغي الحكم، يعني طبعا حتى لا يفهم. طبعا. نعم. الحكم يبقى قائما، ولكن مراعاة الأحوال والظروف. مريم، أو قبل ذلك مريم كذلك تسأل من العاصمة، ابنتها درست مع شخص تقدم لخطبتها وهو يحادثها بالهاتف، هل لها أن تتكلم معه وتخرج بعد العقد الشرعي؟ لا، لازم مراعاة الأعراف، مراعاة الأحكام الشرعية ومراعاة الأعراف أيضا. نعم. جماعة الخير يا شباب، ماشي بعد ما يديروا الخطبة ولكن مقلق طعنا الكلام ليزموال، لا، الخطبة بكسر الخاء، الخطبة ليست عقدا ولكن هي وعد بزواج فقط. إذن أجنبي عليه، ماشي ذا يدوروا يشوفوا لي فيترين يطلعوا يهبطوا كذا وبعدين كي يخليها. ونحن مجتمعنا كما يقول علماء الاجتماع مجتمع ذكوري، معناه يعني لو كان كشبي يخليها وبعدين ذا تتهم وبعدين يطيحوا عليها بالكلام وهي مسكينة متضررة. لذلك ننصح جميع البنات، نقول لهم اتقوا الله حتى توصلي لدارك بالكورتيج. يعني ما نقولش كورتيج تفرم السيارات باش ديروا لنا مشاكل في الطريق، ولكن حبيت نقول حتى بالزفة تروحي تزفين إلى زوجك والسلام. أما هذه نتاع بعد العقد ويروحوا ويخرجوا، وكثير من الحالات راهي بالمئات إن لم أقل بالآلاف وين يتم فسخ الخطبة أو فسخ عقد الزواج بعد الفاتحة وقبل الزواج وقبل العرس، وهذا يعد طلاق بائن بيون صورة، وتكون فيه مشاكل كبار، ودائما النساء هم اللي ياخذوا الطريحة في هذا الموضوع. نعم. لذلك نقول لهم لوجه الله تعالى لا كل واحد يبقى في جهته. أسيدي بابا يكون طرف ثالث وكذا، تكون المناقشة يجي زور عادي يتناقشوا على أمور بحضورك وكذا، على زواجهم كيفاش وين يسكنوا كيفاش يخدموا مش عارف، ما كاش حرج بحضور العائلة. أما هذا الخلطة كامل هذه مرفوضة عرفا وشرعا. الله المستعان. إلى مريم من باتنا اللي سألتنا عن أمها التي صامت الأيام البيض اللي كانت في شهر الله ذي الحجة، شهر الله الحرام. طبعا صيام الأيام البيض هذا أمر مستحب مسنون، ولكن إذا وافق الأيام التشريق الأفضل واحد ما يديرهاش، هذا واش نقول. وإذا كان درها لم يرتكب حراما، لأن أيام التشريق بالنسبة اللي راه في الحج مش بالنسبة اللي راهم خارج الحج. نعم.
صابرين؟ لا يعني تصوم صامت اليوم الثاني مباشرة بعد يوم النحر. بعد يوم النحر. نعم. لا نقول لا ما تصومش. صامتهم هي. لا ما اليوم الثاني والثاني. ستتوب. والسلام عليكم. نعم. فاطمة الزهراء من معسكر. نعم. فاطمة الزهراء. فاطمة تفضلي. السلام عليكم. وعليك السلام اختي. شوف عندي سؤال فضلك الشيخ. نعم. شوف الشيخ، أنا سيدة عندي البنات. نعم. وما عنديش ولد ذكر. نعم. وزوجي في هاد الأيام كان وقع في مشكل مع في عائلة تاعه، وكان باله باش يروح يكتب الأملاك تاعه اللي كانوا عنده على سملة. صديق دارهم صدق دار من بعد إنجاز صدق أملاكه مادام حي، ومن بعد لا قدرش ربي حاجة احنا أنا وبناتي اللي نكونوا مالكين هذا. يعني يكتب هذه الأملاك عليك وعلى بناتيك هكذا. هكذا واه. بعد موته. بعد موته. بعد حوار بعد الموت. تصرفوا فيها بعد الموت. يعني عن طريق الهبة ولا عن طريق الوصية؟ لا، عن طريق البيع والشراء. كأنه شغل يبيع لكم بعد الموت. شو بعنا واه. تتصرفوا بعد الوفاة. واه. إذا قدر الله بعد عمر طويل. بعد عمر طويل إن شاء الله. واه. بني يسأل الشيخ اسكو هذا اللي داره زعما جائز، وانا شكيت في هذا الشيء من جهة بالك مش جائز. إذا كان مش جائز، عنده يماه وباباه ولا لا؟ عنده يماه وباباه؟ ميتين. عنده خاوته. عنده خاوته وعمام الأولاد. عنده الأولاد والبنات. نعم. واه. بغيت نعرف لكن ما راش في الطريق الصحيح. اسكو كاين باسكو هو خلاص درك ما يقدرش يتصرف، ما يقدرش يعاود يرجع في هذا. لكن يقدر. استوضح سؤال. هل دركم عقد البيع، عقد بيع صوري ليك ولبناتك؟ ليا ولبناتي. واه. يعني انتم ما خلصتوش، يعني درتوا هكذا عقد كانه عقد بيع، ولكن عقد ماهوش صحيح، يعني ما قدمتوش. انا عامله، انا نخدم عامله، ما انا نخدم، انا عندي المرتب تاعي بصح باش عطيته الدراهم ما عطيتوش دراهم. علاش ما عطيتوش عقد هكذا برك بيع باش واضح سنجيب على جميع الاحتمالات. نجيب لك البيع بعد التصرف فيه بعد الوفاة. كيفاش؟ العقد اللي درتوه عند الموثق. عند الموثق درتوه باللي يبيع لك الأملاك نتاعو، ولكن التصرف فيها بعد موته. هكذا. نعم. نجاوب. واضح. نجاوبها جميع الاحتمالات. والشيخ الله يخليك، إذا كان ماناش في الطريق الصحيح أعطيني صيغة كيفاش نديروا باش نصحوا. ستسمعين إن شاء الله الجواب. إن شاء الله. شكرا. مش حال في عمره زوجك هذا؟ زوجي عنده 60 عام وأنا عندي 46 عام، وبناتي عندي وحدة راهي بالغة وواحدة صغيرة. نعم. صغيرة دخلت معنا في العقد. نعم. مازال ماهيش بالغة. واضح يا فاطمة. وهو كان في الحق ما كانش عندنا غير وقع واحد المشكل تاع بنا ولاد خوه ايتام كي شافهم من غبنوا خمم كيما هكذا بلا ما يشاورني بلا ما يسقسي. نعم. من بعد كي تحاورت معاه زعما عندي زوج طيب الله يبارك وانسان تقي وما عنده حتى مشكل. له الحق ان يتخوف، ولكن التصرف يجاوب عليه الشيخ ان كان صحيحا او لا. شكرا يا فاطمة. صبرينا من فرنسا دكتور عن موضوع النصيحة، يعني وتابعت الموضوع الافتتاحي، تريد النصيحة لها، والآن يعني استمعت لانشغالها وما يطلبه هذا ابن عمها الذي يريد الزواج منها وما يشترط عليها. نعم. صبرينا أولا بارك الله فيك، يعني منذ النهار اللي كان بنتك عندها شهرين أنت مطلقة 8 سنوات وراك ربيتيها ما شاء الله. الآن ابن عمك مرحبا به باش يتزوج بك، يعني ما شاء الله هو من العائلة وديروا دار وديروا تأسوا أسرة جديدة والله يعينكم ما شاء الله، ولكن أن يشترط هذا الشرط فهذا أمر غريب. الأخ محمد صالح قال كلام جميل كي قال بعض الناس يتصور بعد الطلاق خلاص مع العلاقة انتهت. هذا غلط. هذا غلط. نعم. لو كان ما كانش ولد بيناتكم طبعا وهو أجنبي يقينا. نعم. ولكن ما دام كاين ولد بيناتكم من مصلحة الولد باش باباه يجي يزورو
يرعى شؤونه. ومما يؤكد ضرورة حماية مصلحة هذا الطفل أنه تكون انت حاضرة. لماذا؟ لأن انت قلت باباه ما نمنوش عليه، وعندك حق باش تخافي على عقيدة وليدك وتخافي على أخلاق وليدك، لأنه راكي مسؤولة كما قلتي وبارك الله فيك على هذا الشعور وعلى هذا الفهم. طيب، وقلتي أنه مع هذا بابات وليدك يعني ما كان بيناتكم أي كلام آخر ما عدا الولد يشوفوا قدامك يعني عن أحوال أهلها وكذا. طيب، هذا ما في حرج يعني. ما في حرج، هذا ما في حرج. بالعكس نقولوا للابن عم أنه علاش ماشي هو بعد ما يتزوج بك إن شاء الله هو ثاني يكون حاضر. أين الإشكال؟ نعم. أين الإشكال؟ ما كان حتى إشكال. يجي هذا بابات الطفل وثاني بعد سنوات ما يطولش يعني يولي خلاص هذا الابن يولي يكبر الله يبارك، يولي هو يروح يعرف صلاحه وعنده باز سوليد يعني في العقيدة نتاعو في الأخلاق نتاعو. كما ما تخافيش عليه الآن راه تخافي عليه خاطر مازال صغير، ولكن كي يكبر خلاص يولي هو يروح يزور باباه. لم تنقطع العلاقة. علاقة الأبوة والبنوة لا تنقطع بالطلاق. عقد الزواج بينك وبين زوجك انتهى، ولكن بالنسبة للوليد لا، ما زال علاقة بيناتكم وستظل إلى نهاية الدنيا، إلى نهاية حياتهما. لذلك ابن عمك الآن يحتاج إلى نصيحة فعلا، وأنت تحتاجين نصيحة. بالنسبة لولد عمك ننصحه بالآتي، نقول يا أخي الكريم ما تديرش هذا شونتاج ولا تدير شرط تعجيزي ولا لا تزيد الطين بلة ولا الأمر علة. لا، أنت عندك نية باش تزوج بالأخت صابرين تزوج بها على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وما ديرلهاش هذا الشرط تفرق بينها بين وليدها ولا كيف يعني تضغط عليها بهذا الشكل أنه ما نشوفوش. علاش العلاقة بيناتهم انتهت، ولكن أنت الآن راك زوجها الشرعي طبعا بعد الفاتحة وبعد العقد والسلام. ننصحك أن تسحب هذا الشرط هذا من جهة له. من جهتك أنت يا أختي صابرين أن نقول لك الفرصة كما هذه جاب ربي ما تضيعيهاش، لأنه هو بالعائلة يعني الله يبارك ولد عمك ما شاء الله العائلة، وربي يجمع بيناتكم إن شاء الله الخير إن شاء الله تعالى. ولكن نصحيه ولا شوفي في العائلة من ينصحه باش يسحب هذاك الشرط وتزوجوا على بركة الله عز وجل، ويتربى هذا الطفل إن شاء الله في بيناتكم إن شاء الله تعالى، وتوفروا كاع الأسباب نتاع الأمن نتاعو، نتاع الصحة نتاعو، الصحة العقدية العقيدة نتاعو، والصحة الجسدية نتاعو، وكذلك الصحة النفسية والصحة التربوية الخلقية. وفروا هذه الأسباب، وهذا واجب أديوه مع بعض إن شاء الله تعالى. وهذا هو عربون الوفاء في الحقيقة. إذا كان عنده نية صادقة فعلا ما يدلكش هذا الشونتاج ولا هذا الشرط التعجيزي ويروح هذا المشروع. هي علقت هذا الأمر على التواصل معه أو الانقطاع، يعني قالت ما دام يشرط علي هكذا هل أكمل معه؟ لا إذا كان يعني ذلك هذا الشرط فقطعي معه على طول. يعني إذا أصر عليه، إذا أصر على هذا الشرط، لأن الولد نتاعك هو أولى بالرعاية. مصلحة الولد نتاعك مقدمة رقم واحد، كان لي بريوريتي. إذا كان فهم الله يبارك واللي يجيب لك ربي سبحانه من يتفهم ذلك وتأسي أسرة جديدة إن شاء الله. فاطمة الزهراء من معسكر ماذا تقول لها وتفتيها يا دكتور؟ فاطمة الزهراء أولا في ملاحظة، بعض الناس اللي عنده غير البنات يعني نقولوا يا إخواني ما لازم يكون عندكم الشعور بالراحة والسعادة. أعطاك ربي بنات، وبنات هذو لا عبرته بالصلاح. ممكن واحد عنده ذكور ماشي صالحين والآخر عنده بنات صالحات، إذن عبرة بالصلاح. هذا من جهة ربي يجعلهم جميعا صالحين. الأمر الثاني أنه ربي سبحانه هو اللي يعطي، نقول مرحبا باللي يعطى الله. بالنسبة للعقود، هو لو كان يعني إن شاء الله ربي يطول في عمر زوجك يموت بعد عمر طويل وصلاح عمل، ولكن هذا الإجراء مرفوض بصراحة. مرفوض لماذا؟ إذا كتب هبة دوناسيون اعطي لبناته تشير انتهى الوقت. ما يكفيكش الوقت توجيه. طيب معليش فاطمة الزهراء خلينا نجاوبك ان شاء الله. ثانية هل ستكفي؟ لا ما تكفيش ان شاء الله. نعم. كل هذا خاطر باش يديروا عقد بيع صوري ويديروا نشرح كاع التفاصيل هذون يوم الأحد، الوصية والبيع الصوري والهبة كاع لي ديتاي تسمعي ان شاء الله في الأحد القادم ان شاء الله وقدر. إذا ترقبي الجواب عن سؤالك مفصلا يوم الأحد المقبل. شكرا لإخواني أخواتي، واللقاء بكم غدا ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.